لعبة بألوانها الحلوة والجميلة بتتحول لتهديد حقيقي علي. نعم عليك انت. هاي مش مجرد لعبة وبس، فقصة نجاح لعبة روبلوكس مش عادية. واذا مفكر اني بس راح احكيك عن خطورة اللعبة وايش قاعد بصير فيها، فلا، انا راح نقول لك تجربتي بالتفصيل. حرفيا راح احكيك تفاصيل اول مرة بتسمعها على اليوتيوب. قبل ما ندخل على المقطع تأكد انك مشترك، لانه قربنا نوصل 1500 اخ واخت. شكرا على دعمكم الجبار باخر مقطع، صراحه ما قصرتوا. مستر اللوحه بليرتين ونص والله لا جننكم فيه. فعشان تكون عارف، اول فيديو راح يكون مقسوم لجزئين، جزء اول وجزء ثاني. فانا بالجزء الاول راح احكيك عن اللعبه وكيف انشات ومتى انشات وكيف بتصير اول ما تدخل اللعبه وشو الاشياء اللي فيها والى اخره. وبالجزء الثاني هذا المهم والاهم راح احكيك عن كل قصص الاطفال الحقيقيه اللي صارت داخل اللعبه. اللي من هيك يعني قصه من القصص انه في بنت عمرها 10 سنوات تعرضت للابتزاز الجنسي على الانترنت. فقصة اليوم بالمرة مش عادية، فتأكد انك راح تكمل الفيديو للآخر. صدقني قصة نجاح لعبة روبلوكس أبدا مش عادي. هاي اللعبة اللي ممكن أخوك الصغير إنه يتعرض للتحرش والتنمر الرقمي، ممكن إنه يتعرض للتحرش أو التنمر بشكل مباشر. ممكن هاي اللعبة البسيطة اللي أنت شايفها بسيطة تعمل له عقدة نفسية، تحول من مجرد متعة ولعب لتهديد لسلامته. هاي اللعبة انصنعت بعام 2006 وهي مش مجرد لعبة، هي منصة ألعاب. هبسطها لك، هي مش مجرد لعبة، هي منصة ألعاب تسمح للمستخدمين إنهم يعملوا مابات داخل هاي اللعبة، فأنت تقدر تدخل على أي ماب بدك إياه ووقت ما بدك. وممكن بأي ماب تلاقي أشياء جدا نادرة وأشياء جدا جميلة، مباني كثير حلوة. بتقدر تحكي إنه هي عبارة عن عالم افتراضي. أنت أول ما تدخل اللعبة هم بيعطوك شخصية وبعطوك شوية شغلات محدودة مجانا، وباقي الإكسسوارات والأشياء الحلوة والبلايز وإلى آخره والطبعات اللي بتيجي على البلايز كاملة بالمصاري. أول شيء بخلوك تتعلق في اللعبة بأنك تبني أساسات بشكل مجاني، ولكن شوي شوي ببلش بدك تدفع. خلينا نحكي إنه أنت تخطيت كل هذا ودخلت عشان تلعب بالمبات. فداخل المبات في كثير شغلات، ممكن إنك تستكشف، ممكن إنك تغامر، ممكن تشوف عمارة جدا كبيرة، تدخل تلاقي أشياء نادرة وفي أشياء جدا حلوة داخل المبات. هون اللعبة حرفيا قاعدة بتلعب على فضول الطفل. طريقة التواصل جدا سهلة، يا إما كتابة دردشة يا إما عبر المايك. ما أعتقد حاليا بهذا الزمن في طفل ما بيعرف يكتب، مستحيل. اللعبة ضخمة بشكل انت ما بتتخيله. فداخل اللعبة في 40 مليون ماب واكثر من 70 مليون لاعب. طبعا هذا حكي متى ب 2024 واحنا حاليا 2025، فبالراحة صارت 60 مليون ماب. مستحيل ما صاروا 80 او 90 مليون شخص قاعدين بيلعبوا اللعبة. هسه نحن خلصنا الجزء الاول وحكيت لك عن اللعبة واعطيتك صورة مصغرة عن اللعبة وايش بصير ستيب ستيب اول ما تدخل اللعبة لحديث ما تقعد تلعب بالمبات والى اخره. هيك احنا خلصنا الجزء الاول وانت هسه جاهز وفاهم اللعبة في الجزء. في هذا الجزء الثاني راح نحكي كيف بيتم التحرش بالاطفال جنسيا داخل اللعبة، كيف في اطفال بسبب تحدي قتلوا حالهم. نهاية 2024 بتطلع صحيفة بريطانية وبتحكي انه اكثر من 40% من لاعبين روبلوكس هم عمرهم ما بين ال 13 وال10 سنوات. انت متخيل انه من 70 مليون في 40% اطفال؟ يعني هيك انه في 60% مش اطفال. غير انه اكدت الصحيفة انه هدول الاطفال عادي جدا ممكن يتعرضوا للتنمر او للتحرش الالكتروني، حتى كمان انهم يتعرضوا لاشخاص بالغين فوق ال 18 ويكونوا بدهم منهم طلبات جنسية. فداخل روبلوكس هدول الاطفال بيتعرضوا لمحتوى جنسي مباشر. اما بخصوص المحتوى الجنسي اللي قاعد بصير على روبلوكس، فانا اترك لك تحت بالدسكريبشن فيديو لإلي بحكي بالتفصيل ايش قاعد بصير داخل لعبة روبلوكس والتحرش الجنسي اللي قاعد بصير للاطفال. وشايف كل اللي حكيت لك اياه كوم، والمريضين اللي بحبوا يعتدوا على الاطفال جنسيا كوم. بعد اخر فيديو اللي ترك لك اياه بالدسكريبشن صار عندي فضول ادخل جوا اللعبة اعرف هاي اللعبة ايش فيها، كيف ممكن يتعرض الاطفال للتحرش داخل هاي اللعبة. انا نزلت لعبة روبلوكس وحطيت عمري اقل من 18 ودخلت داخل هاي اللعبة. ففعلا دخلت على المباد وانا بعرفش ولا اشي باللعبة. دخلت على المبات وعملت حالي انه طفل وبس كنت ادردش معهم، ولولا اني انا كبير وفاهم كان هو فعلا قدر يضحك علي. وانا متاكد انه شخص عمره 13 14 سنه مستحيل عنده الفكر اللي هو عندي. انت كطفل داخل لعبه روبلوكس سهل جدا انه ينضحك عليك، فاللعبه مو معطيتك اي امان. لولا اني كبير وفاهم هذا الشخص ايش بده مني كان قدر انه يضحك علي. وانا متاكد ان شخص عمره 10 سنوات مستحيل يكون فاهم زيي لما اكون انا عمري 18 او 19 سنه. سهل جدا انه ينضحك عليك داخل هاي اللعبه. وانا بنعرف انه الصحيفه البريطانية ما كانت تكذب أو بدها تشوه سمعة روبلوكس. ففي طفل بأمريكا تم استدراجه وخطفه والاعتداء عليه جنسيا، غير حادثة البنت اللي عمرها 10 سنوات اللي تم ابتزازها إلكترونيا بصور جنسية. أنت متخيل كمية القرف داخل هاي اللعبة؟ إذا أنت وصلت لهون ف100% مستحيل تخلي أخوك الصغير أو حتى ابنك إنه يلعب هاي اللعبة. حاب أقول لك إنه الحمل مش على اللعبة، الحمل عليك أنت.
نعم صحيح، زي ما سمعت، انت المراقب، انت اللي عنده بالدار، انت اللي المفروض يسمع كلامك. ادخل معه باللعبة، شوفوا ايش بيلعب، لأي مرحلة واصله، مين اصحابه باللعبة، مين اصحابه بالواقع. اعرف عن ابنك اكثر وشوف هو مين بتابع ومين قدوته. اما في الشغلة الثالثة فهي قصة الولد اللي عمره 10 سنين من قطر اللي قتل حاله بسبب تحدي من لعبة روبلوكس. كان داخل مع ناس من امريكا تحدي وهو خسر التحدي، راح له روح جيب السلاح وحطه على راسك واطلق وما راح يصير لك شيء، بس شوية خدوش. انا مش شايف كيف ممكن يكون في سلاح من متناول يد الطفل. المهم انه راح الولد جاب سلاح ابوه وحطه على راسه واطلق النار وفورا انتقل الى رحمة الله. بسبب هاي الحادثة تسكرت روبلوكس من قطر واغلب دول الخليج. بس انا داود كرامي، اذا بتشوفني اول مرة وحاب تشوفني كمان مرة فاشترك في القناة، فقربنا نوصل 1500 اخ واخت. في امان الله.